يا وابور قولي انت منين، يا وابور قولي، يا وابور قولي. الله عليك يا ابو الزكي، شو مكيف. تفضل يا سيدي، تفضل يابا. عمال تجري تجري شرقي وبلدي. أصلي أعزائي المشاهدين، يسعد مساكم وأهلا وسهلا فيكم بيوم من أيام شهر رمضان المبارك. زي ما بتعرفوا إلنا مهن كثيرة وإلنا حكايات كثيرة بشهر رمضان المبارك، واليوم حكايتنا من محل البوبرجي، وكلياتنا بس بنعرف مهنة البوبرجي. فيش ختيار ولا في صغير ولا كبير إلا صلح له بابور أو صلح له قلب أرجيلة. أنا اليوم بدي احكي لكم حكايه عن البوابير وعن شغله تاريخيه نابلسيه قديمه. ومهنه البوبرجي بنابلس معروفه ابا عن جد، ما حدش يقول لي ما بيعرفش مهنه البوبرجي، كلياتنا بنعرفها. مهنه البوبرجي معروفه من زمان، كنا نصلح لوبة الأرجيلة، كلياتنا بنعرفها، فيش حدا بيأرجلش، النسوان 24 ساعة بيأرجلوا بنابلس، معروفة مهنة الحكاية هاي. وكمان فيش بيت الا كان فيه بابور، لانه كنا نتحمم يغزي العين عننا على البابور، وكنا نطبخ على البابور، وكنا نشتغل كل شيء على البابور. سؤالي لكم اليوم، السخان اللي كنا نحطه على البابور بالزمانات اهل نابلس القدوم، شو كانوا مسميين هذا السخان؟ اكيد كلياتنا بنعرف. واقول لكم اذا بنعرف اسم هذه التركه اللي كنا نعبي فيها ميه باخر شهر رمضان، اسمعوا كل الاجابات تاعت الشهر الكريم المبارك هذا شهر رمضان، حتى تفوزوا بجوائز كثيره. وليله سعيده وطابت ليلتكم. عشاء ومع السلامه.